السلام عليكم. شوف حبيبي، هذا أول حربان سوي يعني حبة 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 ويطلع. الحين هذا بعد شغل أنا. هذا برضو زي كده مظبوط. هذا طبلون برضو أول حربان، طبلون كامل أنا أسوي جلد. هذا برضو جلد حق دولاب مظبوط. هذا أول كم معلوم، أول زي كده شايف، زي كده زي كده زي كده زي كده زي كده قطة. بس هذا أنا بعد شغل الحين برضو. هذا فرشة هذا كله دقيقة معلوم. أنا شوف برضو هذا كيف، هذا بعد شغل كله، هذا بعد شغل مظبوط. هذا سوي، لكن حقي انت يجي هربان من هنا نقطة. بس هذا اخوي ما يقدر يسوي شيء. انا ليش؟ هذا لون في تاني، هذا ما في بوايا، هذا سمسم زي كده ديكور. بس هذا انا ما يقدر يسوي. في تاني انا كله سوي ان شاء الله، تاني كله هذا سوي. بس هذا حق جير، هذا اثنين هذا ما يقدر يسوي. تاني ان شاء الله كله ترتيب، كله انا قدام عين كله بين. انا شوف كله ترتيب ما في مشكلة.